وقد نضحت أعطافها والكواهل يلاقون منها فرط حد وجرأة إذا لم تقوم درأهن المساحل. ويوما من الدهم الرغاب كأنها أشاء دنا قنوانه أو مجادل، لها حجل قد خرعت من رؤوسه، لها فوقه مما تحلبوا غاشل. بذي حسم قد عريت ويزينها دمى طفليج رهوها فالمحافل. وأسرع فيها قبل ذلك حقبة ركاع فجنبا نقدة فالمغاسل. فإن امرأ يرجو الفلاح وقد رأى سواما وحيا بالأفاقة جاهل، قد تغدوا منها وآزر سربهم مواكب تحدى بالغبيط وجامل. ويوم أجازت قلة الحزن منهم مواكب تعلو ذا حسن وقنابل. على الصرصرانيات في كل رحلة وسوق عدال ليس فيهن مائل، تساق وأطفال المصيف كأنها حوان على أطلائهن مطافل. حقائبهم راح عتيق ودرمك وريط وفاثورية وسلاسل. وما نسجت أسراد داود وابنه مضاعفة من نسجه إذ يقابل. وكانت تراثا منهما لمحرق طحون كأن البيض فيها الأعابل. إذا ما اجتلاها مازق وتزايلت وأحكم أضغان القتير الغلائل. أوت الشياح واهتدى لصليلها كتائب خضر ليس فيهن ناكل. كأركان سلمى إذ بدت وكأنها ذرى أجأ إذ لاح فيها مواسل. وبيض تربتها الهوادج حقبة سرائرها والمسمعات الروافل. تروح إذا راح الشروب كأنها ظباء شقيق ليس فيهن عاطل. يجاوبن بحا قد أعيدت وأسمحت إذا احتث بالشرع الدقاق الأنامل. يقوم أولاهم إذا عوج سربهم وواكب وابن المنذرين الحلاحل. تظل رواياهم تبرضن منعجا ولو وردته وهو ريان سائل. فلا قصب البطحاء نهنى وردهم بري ولا العادي منه العدامل. وما كاد غلان الشريف يسعنهم بحلة يوم والشروج القوابل. ومصعدهم كي يقطعوا بطن منعج فضاقت بهم ذرعا خزاز وعاقل. فبادوا فما أمسى على الأرض منهم لعمرك إلا أن يخبر سائل. كأن لم يكن بالشرع منهم طلائع فلم ترع سحا في الربيع القنابل. وبالرس أوصال كأن زهاءها ذو الضمر لما زال عنها القبائل. وغسان ذلت يوم جل قذلة بسيدها والأريحي المنازل. رعى خرزات الملك 20 حجة و20 حتى فاد والشيب شامل. وأمسى كأحلام النيام نعيمهم وأي نعيم خلته لا يزايل. ترد عليهم ليلة أهلكتهم وعام وعام يتبع العام قابل. كفى بك داء أن ترى الموت شافيا
وحسب المنايا أن يكن أمانيا. تمنيتها لما تمنيت أن ترى صديقا فأعيا أو عدوا مداجيا. إذا كنت ترضى أن تعيش بذلة فلا تستعدن الحسام اليمانيا، ولا تستطيلن الرماح لغارة، ولا تستجيدن العتاق المذاكيا. فما ينفع الأسد الحياء من الطوى، ولا تتقى حتى تكون ضواريا. حببتك قلبي قبل حبك مناء، وقد كان غدارا فكن لي وافيا. وأعلم أن البين يشكيك بعده، فلست فؤادي إن رأيتك شاكيا. فإن دموع العين غدر لربها، إذا كنا إثر الضاعنين جواريا. إذا الجود لم يرزق خلاصا من الأذى، فلا الحمد مكسوبا ولا المال باقيا. وللنفس أخلاق تدل على الفتى، أكان سخاء ما أتى أم تساخيا. أقل اشتياقا أيها القلب، ربما رأيتك تصفي الود من ليس جازيا. خلقت ألوفا لو رحلت إلى الصبا، لفارقت شيبي موجع القلب باكيا. ولكن بالفسطاط بحرا أزرته، حياتي ونصحي والهوى والقوافيا. وجردا مددنا بين آذانها القنا، فبتنا خفافا يتبعنا العواليا. تماشى بأيد كلما وافت الصفا، نقشن به صدر البزاة حوافيا. وينظرن من سود صوادق في الدجا، يرين بعيدات الشخوص كما هي. وتنصب للجرس الخفي سوامعا، يخلن مناجاة الضمير تناديا. تجاذب فرسان الصباح أعنة، كأن على الأعناق منها أفاعيا. بعزم يسير الجسم في السرج راكبا به، ويسير القلب في الجسم ماشيا. قواصد كافور توارك غيره، ومن قصد البحر استقل السواقيا. فجاءت بنا إنسان عين زمانه، وخلت بياضا خلفها ومآقيا. نجوز عليها المحسنين إلى الذي نرى عندهم إحسانه والأياديا. فتى ما سرينا في ظهور جدودنا إلى عصره إلا نرج التلاقيا. ترفع عن عون المكارم قدره، فما يفعل الفعلات إلا عذاريا. يبيد عداوات البغاة بلطفه، فإن لم تبد منهم أباد الأعاديا. أبا المسك ذا الوجه الذي كنت تائقا إليه، وذا الوقت الذي كنت راجيا. لقيت المرورة والشناخيب دونه، وجبت هجيرا يترك الماء صاديا. أبا كل طيب لا أبا المسك وحده، وكل سحاب لا أخص الغواديا. يدل بمعنى واحد كل فاخر، وقد جمع الرحمن فيك المعانيا. إذا كسب الناس المعالي بالندى، فإنك تعطي في نداك المعاليا. وغير كثير أن يزورك راجل، فيرجع ملكا للعراقين واليا. فقد تهب الجيش الذي جاء غازيا لسائلك الفرد الذي جاء عافيا. وتحتقر الدنيا احتقار مجرب، يرى كل ما فيها وحاشاك فانيا. وما كنت ممن أدرك الملك بالمنى، ولكن بأيام أشبنا النواصيا. عداك تراها في البلاد مساعيا، وأنت تراها في السماء مراقيا. لبست لها كدر العجاج كأنما
ترى غير صاف أن ترى الجو صافيا، وقدت إليها كل أجرد سابح يؤديك غضبانا ويثنيك راضيا، ومقترض ماض يطيعك آمرا ويعصي إن استثنيت أو كنت ناهيا، وأسمر ذي عشرين ترضاه واردا ويرضاك في إيراده الخيل ساقيا، كتائب من فكت تجوس عمائرا من الأرض قد جاست إليها فيافيا، غزوت بها دور الملوك فباشرت سنابكها هاماتهم والمغانيا، وأنت الذي تغشى الأسنة أولا وتأنف أن تغشى الأسنة ثانيا، إذا الهند سوت بين سيفي كريهة فسيفك في كف تزيل التساويا، ومن قول سهم لو رآك لنسله فدى ابن أخي نسلي ونفسي وماليا، مدى بلغ الأستاذ.